السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان ثم شبك بين أصابعه. وفي رواية أخرى عند مسلم رحمه الله تعالى: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. أخي الفاضل المفتي القاضي رحمة الله القاسمي حفظه الله ورعاه، والأساتذة الأجلاء والسادة العظام، وإخواني الطلبة أشبال مركز المعارف، في أول الأمر أشكر الله العلي القدير الذي أتاح لنا هذه الفرصة السعيدة السارة الذهبية الغالية الغراء القيمة الثمينة. وثانيا أشكر جميع الإخوة الذين وجهوا الدعوة إلي للمشاركة في هذا المؤتمر الميمون المبارك وفي هذه الندوة الكريمة، كما أقدم إليهم مشاعر التبريك والتهنئة والتقدير والإعجاب. وإنني أشكر خاصة أخي الفاضل الغيور الطموح المفضال السري الأستاذ نصير الدين القاسمي، والأستاذ المفتي نيك محمد الماهر والبارع في اللغات الشتى والألسنة العديدة، والأخ في الله المولانا محمد منظور أمين حفظهم الله تعالى من كل شر وبلاء. السادة الأفاضل، إني لا أريد أن أقرأ بحثا، فإن البحوث العلمية الأدبية قد كثرت وقدمت إلى خدمة حضراتكم، ولا أريد أن ألقي عليكم كلمة وخطبة، فإن الكلمات القيمة العربية والخطب المحبرة المتنوعة قد ألقيت، والحمد لله على ذلك والشكر له. ونحن نستطيع أن نقتبس من خلالها ما ننتفع به ونستفيد منه، ولكن الشعور بالاستفادة يدفعني إلى أن أنقل نبذة من المقالة الأردية لصاحبها فضيلة الأستاذ الأخ الفاضل المفتي محمد نوشاد نوري القاسمي مدرس دار العلوم بديوبند. ترجمة عنوانها قضية المسجد الأقصى وفلسطين وأين الآن نحن المسلمين.
وها هي فيما يأتي ذكرها. فلسطين مذكرة الألم ودليل الوجع، مأساة للعزم والثبات، تاريخ للبطولة والبسالة. ما أعز وما ألذ ترجمة حياة فلسطين، وكم من مر وموذ ومؤلم وضعها وموقفها في هذه الأيام. إن الله سبحانه أقسم في كتابه الخالد بالتين والزيتون اللذين ينبتان في تلك الأرض المقدسة المباركة، وشرفها بالمسجد الأقصى بجعله قبلة أولى، واتخذها الأنبياء والرسل موطنا لهم، وكانت هي مقرا ومنطلقا لإسحاق وابنه يعقوب، وكانت هي شاهدة لعظمة وكبرياء داود وابنه سليمان، وكانت هي أمينة على اسمة مريم وطهارتها، وكانت هي نقطة لنشاطات عيسى عليه الصلاة والتسليم ومحاولاته. وحينما ننظر بزاوية ديننا الإسلام فهي محطة معراج خاتم المرسلين، وتشهد لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم بأنه أما بالأنبياء في المسجد الأقصى، وكانت هي أعظم دليل على عدل الفاروق، وكانت وثيقة في عهده، وهي معمورة بالبركات، ومسجدها أحد المساجد الثلاثة الذي يشد إليها الرحال، وسكانها رمز على العزم والإخلاص، والنساء فيها كجبل هملايا الراسية الثابتة في الصبر والشجاعة، ورجالها بل أطفالها في النهار فرسان وبالليل رهبان، وهم القراء وحفاظ القرآن. وبالجملة ومؤدى الكلام إن هذه الأرض قد أصيبت بعين الأعداء، وقد سلب رواؤها وبهاؤها بإرادة وعزم توطين اليهود القوم الماكرين الظالمين الخادعين الغاشمين الناقضين الميثاق الغادرين بأهل غزة والفلسطينيين العزل. فهذا الحفل الكريم الميمون وهذا المؤتمر يقتضي منا ويتطلب منا أن نحاسب أنفسنا على هذا الطريق، وأن نغرس وأن نخطط الخطة المدروسة للمسلمين والمؤمنين التي تغرس في قلوبهم الحب العميق للدين، والحب العميق لفلسطين، والحب العميق لذلك الطين، والحب العميق للحماس وأهل غزة المجاهدين. الحضور الأفاضل، ما من يوم من أيامنا الحاضرة نشاهد بأعيننا ما جرى ولا يزال يجري منذ شهور من الحادثة المؤلمة التي يواجهها الجيل المسلم من فلسطين. هذه قد أدت إلى إقضاض مضاجع نحن المسلمين يعيشون في العالم كله، وتتفطر قلوبنا وتنقطع أفئدتنا وتسكب أعيننا الدموع. فلا بد لنا ويجب علينا أن ندعو لهم، وأن ندعو لهم أن يفرج الله عنهم هذه المصيبة، وأن يلهم الصبر والسلوان على الأطفال والطفلات الذين فارقهم أبوهم للأبد، وأن نهدي إليهم الثواب، وأن نهدي إلى الموتى والمقتولين منهم الثواب بقراءة القرآن عقيب كل صلاة. الله يوفقنا لذلك. وإننا لنشكر حضرات النظار أخيرا
والأساتذة المحترمين الذين أتاحوا لنا هذه الفرصة السعيدة والأوقات الميمونة. سادتي، لقد قابلتمونا بالبشر ينبعث من قلوب طاهرة ويتلألأ في جباه ناظرة ويرتسم على أفواه عطرة، وإنا لنحفظ لكم في قلوبنا أجمل الذكرى وأطيب الأثر، فقد تكرمتم علينا بالدعوة وباركتم في إكرامنا والحفاوة بنا، فلكم منا وافر الشكر والثناء. وبهذه الكلمات المتواضعة الغير المرتبة وغير المنسقة والمتقطعة ينتهي كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله.